الثمن غادي يفاجئك، 300 درهم ديال جوج الناس وبداخل فيها فطور في هذا الرياض اللي كاين في إمليل صراحة، ومنظر واعر. هذا ال coin كيستاهل انك تزورو صراحة، والثمن ديالو ما غاليش، جوج الناس، الغرفة فيها دوش وزائد انك فطور وزائد في جبال الاطلس، منظر واعر صراحة. إمليل كترحب بك وكتقول لك مرحبا بك. اسم الرياض رياض توريت إمليل. صراحة اللي غنقول والتجربة اللي عشت انا انه الناس الله يعمرها دار، ما غتلقاش معاهم غرام ديال المشكل في التعامل ديالهم في كل شيء. حاول انك تحجز قبل ما تمشي عندهم. غادي نخلي لكم في الوصف نمرة التليفون ديالهم وحتى ال compte انستغرام. اللهم يسر، يلا تهلا.